الموظفين والمهندسين راح تترحموا لي على هذا الاختراع. هي هاي كانت وحده بعد ما تريح. اليوم جايب لكم شغله ما مطروقه بالعراق بس يم علي كيكي، فطيره روبي التاريخية، ست نكهات عالمية، والله يشهد علي الحشوه راح تشوفوها بداخلها، هاي الفطيره تغنيك عن الاجبان والالبان واللحوم من الصباحية. ويا الشاي عالمية. بالله الكريم هاي الحشوة اللي تشوفوها من قطعة وحدة، الحشوة توقع من الصفاح والطراوة خيالية. هاي الهوسه شفتوها، تدرون القطعة بين؟ ما معقولة هاي سعرها. بعد لا بيض ولا اجبان. هشه وطيبة. هذا ريوق كامل. وانت تجيب شغله ما طيبة. ما علي حرامات، هاي 500. وهذني نكهاته: فطيرة الزعتر بزيت الزيتون، بيتزا، كاستر، شوكولاتة، كراميل، توت. طيبة يا اخي طيبة، والله كل هذا الجمال اللي شفته ب 500 دينار، لو علي يبيع القطعة ب 3000. باقي يا ابو بنين. عمو والله طيبة. ريوق كامل هاي. والله طيبة. علاوي شنو هذا الطعم؟ مال الاول يا شنو يا طعم راقي. فطيرة روبي مو انت تروحوا لها، هي تجيكم، لان صارت موجودة بكل التطبيقات والكمية خير من الله، ولا تنسون القطعة ب 500 دينار فقط والكمية خير من الله. تجد يا ابو جلب.